في هذا الفيديو ما كاين ما يتشاف، غيكون غير الظلام. donc الا كنتي غادي وقف، ولا كنتي واقف جلس، ولا كنتي جالس اعطيني ودنيك ويلا نمشيو. من مورا ما علمونا بال transfert بالليل وقالوا لينا غدا 7 الصباح نكونوا واجدين عند الباب، وداك الشيء اللي كان. جمعونا في الرومبا وبداو تيعيطوا لكل واحد بسميتو. فاش تاكدوا باللي كلشي حاضر خرجونا لواحد الساحة على برا. كاع داك الشيء اللي بيت كنطوي ونستف ونجمع فيه بالليل فرتقوه ليا قدامي. الباكيه ديال الكارو كيحلها وماشي كيفتحها كيما خاصها تفتح، وانما كيشدها كيغتصبها ويشرشمها ويجبد كارو ولا جوج ويقلبهم من الداخل. واصلا هادشي راه تقلب بنفس الطريقة ملي كان داخل من الزيارة. شنو غتخرج معاك من الحبس مثلا؟ اليورانيوم المخصب، الحوايج فرتكهم بياسه بياسه وقلب التنيات ديال الخياطة بحال غيفليهم من القمل، والكتوبه شدهم وقلب بين الصفحات وقال لي مالك على هاد الكتوبه كاملين، واش باغي تخرج عالم من الحبس؟ داز واحد صاحبو من حداه وقال ليه غير حط داك الشي راه الا قريتيه غادي ترجع 30 عام اللور. كانوا حاسبيني من الطلبة والمناضلين اليساريين اللي كيقراو الكتب الحمراء واللي c'est vrai كترد بنادم 100 عام اللور ماشي غير 30. المنطات اللي طويتهم وقديتهم مزيان فرتكهم وخاصني نجمع داكشي بالخف باش يطلعوه للكار. ومن بعد داونا لواحد ال chambre باش نتقلبوا، وعاود تاني كيف النهار الاول، حيد السروال حيد ال caleçon قرب وكحو. هاد التقلاب كامل بروينتو دام لمدة ساعتين، ومع 9 بالضبط طلعنا للكار. ديك الساعة كانوا الفاميلات بداو كيدخلوا للزيارة، وواحد خينا ملي كانوا غاديين بيه معانا في ال transfert شاف مراتو وولدو داخلين يزوروه وهو يعيط ليهم. رغب الموظف باش يهبط لعندهم وما خلاش، بقى كيهضر معاهم هو في الكار وهما لتحت، وكنا كل جوج في menottes. فراه صاحبنا ملي كان كيهضر ولاصق مع السرجم كان هذاك اللي حداه حتى هو لاصق فيه باش ما يتزير ليهمش ال menottes على يديهم. الكار داير بالشبيك والقطبان د الحديد من الداخل. الدري شاف باه في ديك الحالة وزاد كيبكي وشوش على امو، ولات ما حيلتها تسكتو ما حيلتها تدوي مع باه. جبدات الصنداله ديال الصباع من القفه اللي جايبه ورغبات الموظف يعطيها الراجله. شدها الموظف وقلبها مزيان ولاحها لصاحبنا. الدري باقي كيبكي وباه ما قدرش يصبر وزاد حتى هو كيبكي، وديك الساعة انفجرت الام حتى هي بالبكا. كانت كتبكي بصوت عالي وكتنخصص، على عكس راجلها اللي كانوا دموعه نازلين من عينيه بالسكات. الدري كان كيغوت بالبكا بحال قارصاه شي عقرب. وفي واحد اللحظة سكتوا بجوج وما بقاوش كيهضروا، غير كيبكيو وكيشوفوا في بعضياتهم بثلاثة. ديك الساعة بلا ما تودعو بلا ما تسلم عليه هزات المراة قفتها ومشات كتجري جهة الباب. راجلها حادر راسو دموعو على خدو، وتحت في الدراري ما هضر معاه. فراه الفيلم اللي وقع قدامنا خلانا كاملين ساكتين، واصلا اي هضره غادا تقال في هاد اللحظة فراه غتكون غير زايدة وما عندها حتى معنى. كون كانوا كيعلمونا بال transfert مثلا نهار قبل فراه بنادم كان غيتفادى بحال هاد الشيء، حيت غيكون عنده الوقت يدور الموالين الدار ويعلمهم بشنو واقع. ولكن هما كانوا كيعلمونا حتى الليل. وكيهزونا في الصباح بكري. عليها كنا كنخليو نوامر د فاميلاتنا وصحابنا، واخا راه ما كانوا كيخرجوا للتليفون حتى للتسعود. وشحال من مرة كدور لعائلة شي واحد وكتلقاهم جايين مساكن في الباب وشادين الصف، ملي كتقول لهم راه ولدكم تهز transfert بحال قلتي لهم راه داو لجهنم، وكضطر مباشرة تكذب عليهم. ما تخافي والو اميمتي، راه كلشي كيتهز transfert، راه غادي يديو الحبس حسن من هذا. وديما السؤال كيكون هو وما عارفش فين داوها وليدي. والمشكلة هنا هو ما كتلقى باش تجاوب وكتبلوكا. والله ما عارفه مهمتي وما كيعلموناش حنا، راه غير شي جوج د السوايع ويدور ليكم، غير تهناي. يلا خليتك على خير مهمتي. في الكار كانوا معانا واحد جوج بنات بالجلابه والخرقه، ومقابلاهم موظفات الحبس غليظة وخيبوعه، ويمكن هاد البشاعه هي اللي خلاتها تختار هاد الحرفة، وما يمكنش نتخيلها في شي خدمة من غير هادي. كان معنا حتى واحد الجدرمي باقي صغير بوغوص وحشمان، ما كيشوفش جهتنا بحال لا غادي ناكلوه بعينينا. في الطريق داخل مسكين ووقف ليه الكار حتى نزل تبوع. الدراري خراو عليه بالضحك، وحتى من الموظف اللي معانا ضحك، ولكن دغيا جمعها وقال لينا قلبوا على الدري راه باقي جديد. الكار كان مقسوم على جوج، داكشي باش تفائلنا خير، وقلنا النص المرضي غادي يحطوه في القلعة، ومساخة الوالدين غادي يديوهم الازيلال ولا بني ملال. وعلى هاد الامل بدات الرحلة. بولمهارز جا وسط كيليز، غير فات الكار باب الحبس لقينا راسنا وسط كيليز. صباح مراكشي مشمش يصلح لغير شي قهوة في la terrasse. الكار ديال الحبس كان معروف من الطيارة، شاعل بوله حمراء فوق منه ومن الداخل داير بالشبيك، ومكتوبه فيه سميات المندوبيه كاملة. عليها كان كيلفت انتباه الناس في الشارع. ملي كنا كندوزو حدا شي قهوة كان كلشي كيبدا يشوف فينا. الدراري كان فيهم اللي كيبقى ينقر على بنادم، عايشه كانيش هاني خارج لامك ندي ليك ديالك. اما البنات كنا كنلوحو ليهم الهضرة، وكاين اللي كيعجبهم الحال حيت هما مأمنين كتر منا. كاينه اللي كتلوح بوسه في الهوا، وكاينه اللي كتشير لينا بيديها، والدراري كيبداو كيغوتو والضحك وال comique. كنا دغيا كنقلبوا الجو الخايب ديال ال transfert للضحك والتمرقين بحال هذا الشكل. كان معنا اللي مدوز 3 سنين ولا 4 عاد تحكم، كتلقى الدهشة على وجهه مرة كيعلق، ويلي طلعت عمارة هنا، ويلي حلات قهوة هنا. وكان اللي كان كيبان ليه شي واحد كيعرفو وكيغوت عليه. كنا كنشوفو في السيفير بشغف وكنحاولو نشبعو منو شوفان، نتشارجاو ونعمرو المخزون ديالنا من الذكريات عليه. كنشوفو في الناس، في المطر، في الطوموبيلات، في الحوانت والقهاوي واي حاجة. الفضول ديال شي واحد اللي كيشوف هذا الشيء لاول مرة. خرج بينا الكار من مراكش، والبارح قالوا لي الدراري راه ال MP3 ما كتدخلش الازيلال الا كنتي شي واحد عنصر نيت. ولحد الساعة مازال ما كنت عارف فين غاديين بينا هادو. يعني une fois طلعت للكار وانا نخدم ال MP3، كنتصنت لموسيقتي بحال غنسمعها لاخر مرة. اختاريت غير الدويسكات top، بديت ب Highway to Hell AC/DC، وطلعت Led Zeppelin و Lynyrd Skynyrd و Black Sabbath، ودزت على ميتاليكا و Iron Maiden، وختمتها بجوني كاش، إيريك كلابتون وجو بوناماسا. غير بقات لينا 18 كيلومتر على القلعة وهو يدور الكار جهة العطاويه واللي هي طريق ازيلال. هنا تاكدت بلي حنا كاملين مساخيط الوالدين. ولكن واخا هكاك بقى عندنا امل يحط النص في ازيلال ويرجع للقلعه يحط النص الاخر. الحاجة الوحيدة اللي كانت كتواسيني وخلاتني نفرح وننسى هادشي كله هي غادي ندوز على ال village فين تزادت خديجة. ملي دخلنا ليه كنت كنشوف في الديور والحوان وكنقول هنا فين تربات المراة اللي كان عندها تاثير كبير في حياتي. وقيله من ذاك الحانوت كانت كتسخر ملي كانت صغيرة. لا يمكن واقيلا من الاخر اللي حداه، وقيلا ذاك الراجل هو باها ولا عمها ولا خالها، وذاك البروش غيكون غير ولد اختها. كانت اي حاجة كتبان لي كنربطها بها. وكيف ما قال مجنون ليلى: اطوف بديار ليلى اقبل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الجدار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار. كنت كنقرا هادشي وكان كيبان ليا فيه فخرة زايدة، ولكن اليوم حسيت بكل كلمة في هذا البيت الشعري. وكنت تلقوني غير ساعة في ذاك ال village غادي نقبل دا الجدار ودا الجدار، وغادي نرجع للكار راشقالي وفرحان. الطريق من مراكش حتى كتفوت ال village د خديجة كلها خضرة وزينه، الجنانات ديال الزيتون وريحه الزيت عاطيه من المعاصر على جنب الطريق، والخير فايض. ولكن غير كتبدا تطلع مع الجبل وما كيبقى يبان لك غير الشيح والريح والقحط. الله يا امي انت الله فين غادي بينا هادو. كيبقى يبان لك شي بنادم احفوري في جنب الطريق، ومرة مرة كيبان لك شي واحد كيحرط في شي طريف د الارض صغير بحمار ومحراط، داكشي ديال الانسان ما قبل التاريخ. بداو الفيراجات كيقوادو كما قالت الشيخه، طريق تلوات وبغات البنوات، ولا بغيتي تسافر سير للخنافر. حتى في حالتنا الطريق تلوات، ولكن ما كناش غاديين للخنافر، كنا غاديين لحبس ازيلا. الله ينجينا وينجيكم منه. نهار 19 في شهر 10 مشات خديجة لفرنسا، ونهار 22 في نفس الشهر تهزيت انا transfert للحبس ازيلا. ايه كلها كيديه الله فين يستاهل. الحبس ازيلا جا خارج المدينة على جنب الغابة، محطوط بوحدو تما معزول. دخل الكار ونزلونا حنا اللي في النص القدامي، والاخرين اللي بقاو عرفنا من بعد باللي داوهم البني ملال. كانوا معنا شي وحدين عاد خارجين من ازيلا، وكاين اللي مدوز اكثر من 2 ولا 3 المرات، فيهم غير اللي كيخرج من ازيلال كيركب لمراكش، واول حاجة كيدير فاش كيوصل كيمشي لل épicerie كيتقدى 17 15، كيعطيها للطاسه، كيتلاقى بشي عشران، كيزيدو الشراب، كيدوز شي يومين ولا 3 ايام سكران، كيدير ال motif، كيديو البول مهارس، ومن بعد كيهزوه transfert لازيلا. وهكا عاوتاني ملي كيخرج كيعاود نفس القصة. كاين اللي عنده غير 25 عام وكتلقاه مدوز 8 سنين ديال الحبس كاملة مقطعه شهوره، ومدوز 7 الحباسات ولا اكثر. ملي هبطنا من الكار صدفونا مع واحد الحيط، ووقف علينا المدير والزبانيه ديالو وخطب علينا خطبه الاستقبال. هنا راه ماشي مراكش، هنا راه ما كاين فوضى، ما كاين وسخ، ما كاين قمل، وما كاين مضاربات. هنا راه الانضباط والنقا والماكله زينة، وما كاينش الحشيش والفاني، وال MP3 ممنوع. اللي داير شي غفاله يحسنا، وكونوا معنا رجال نكونوا معاكم رجال. عاوتاني رجعنا للكاسيطه ديال كون راجل. كون راجل عندهم هي كون خاضع وحاني الراس، وكون راجل عند عشراني الحباسه هي كون حسكه وما تقنعش من عند موالين الوقت وما تخضعش ليهم. وكون راجل عند صاحبتي هي ما تخونهاش وما تشوفش شي وحده غيرها، والتزم معاها وما تكرفصش عليها. وكون راجل عند الوالدة هي خدم وتزوج ودير وليدات وما تشرب ما تكمي ما تخسر فلوس. وكون راجل عند الوالد هي شد السلعة والطوموبيل. وتكلف انت بكل شيء وخليه يرتاح. وكل راجل عند مجريبه يقتلو باش يرتاح من هاد الدنيا كاملة. تلفت انا، كل شيء باغيني نكون راجل بطريقته، وانا باغي نكون راجل غير بطريقتي، نعيش مرتاح بلا ما نحس بالملل حتى نموت ويتهناو مني. الحاصول دخلونا لواحد القاعة، بقينا واقفين فيها شي ساعة، منعوا علينا نكميو باش ما نوسخوهاش، وفرقوا علينا خبزه للواحد، وجابوا لينا جوج طباصل ديال العدس كبار طحنا فيهم عمين. وقف علينا النائب ديال المدير وقال لينا كلوا ولا باقي خاصكم نزيدكم، راه الماكلة هنا زينة وموجودة. ومن بعد بداو كيقلبونا، وكما جرات العادة حيد السروال حيد الكارسون قرب وكحب اللي تقلب كيخرج لواحد الساحة محطوطين فيها الميكات والسيكان ديالنا، كتعزل داكشي ديالك وكيبدا يقلبوا فيه تاني بنفس الطريقة اللي داروا لينا في مراكش. عرف ردك كلشي عاوتاني. وانا على عكس الاخرين كانت عندي السلعة والحوايج قلال والكتوبه هما الكتار. تجمعوا عليا الموظفين حيت نيت كنت كنبان بحال الا غير تالف وجيت لتما غير بالغلط. حيدوا لي الكتوبه وقالوا لي راه ممنوع تدخل معاك هذا الشيء كامل. وطلبت الموظف على جوج الكتوبه وخلاني ندخلهم، واللي هما مدار السرطان ديال هنري ميلر وعشت لأروي ديال كابرييل كارسيا ماركيز. مشيت للرومبا وهنا غيفرقونا على الكارتيات، كاينين جوج، واحد فيهم كيعيطوا ليه الحباسه جنان الكرمة، وتال من بعد عاد غادي نعرف علاش سماوه بديك السمية. شدونا وعزلونا على حساب شكون اللي ما عندوش السوابق وعنده غير قل من عام د الحبس. كانوا معنا شي وحدين كنعرفهم شبعانين حباسات، وحتى هما قالوا باللي راه ما عندهمش السوابق. كان كيجيب ليهم الله باللي اللي ما عنده سوابق غادي يديوه اللوطيل. ساعة العكس اللي كان واقع. جنان الكروة كان اقوى quartier في الحبس، فيه القمع والبراعش كتار، وانا ما عنديش سوابق، ولكن كانت باقية ليا عام وشهر د الحبس، وذاك الشهر جعل فيه الله البركة. بسبابو ما مشيتش لجنان الكرمة، مشيت ل quartier الف، وعاود تاني عزلونا. اللي عنده قل من عام صيفطوه للوسط، واللي عنده فوق من عام صيفطوه للفوق لل deuxième. اللي ما عندوش الكواش بزاف فرقوا عليه البيضانسي. سانترينا روالاتنا لتحت وطلعت للفوق بالضبط لل chambre رقم 4. كنسميو الربعة الفوق باش كنميزو على الربعة د الوسط والربعة د التحت. دخلت حطيت سلعتي في الارض وسط ال chambre، حطيت حوايجي، حطيت كواشي حداهم وقربت فوق منه. بوجادي جديد بحال الا ما مدوز حتى نهار في الحبس. راه عاود من ال zéro عاود تاني، عيش معاهم شي شهر، حفظهم وصنف بنادم وعرف مع من تتعامل ومع من لا. عزل ولاد القحاب شكون والرجال شكون، الحماق شكون والخرفان شكون، البياعة مالين الوقت شكون والزلاله شكون. عزل وفرق وصنف، عاد انطلق ديك الساعة وعرفهم براسك شكون تكون. مراكش فاش كنت داخل اول مرة سولني المدير على مونتيفي، قلت ليه التجارة في المخدرات، ومشات الامور بخير. هنا في ازيلال قلت ارا نقلب لهيت معاهم، حيت ما بقاوش كيكتبوا عليا في الجرائد باش نقدر نعيق عليهم. ملي سولوني على مونتيفي قلت لهم 20 فبراير. تعاطف معايا واحد الموظف ويلا بغى يبدا يتيري في النظام والمخزن ويشفق عليا، وانا نقول ليه لا لا، المخزن ما دار والو، حنا اصلا كنقلبوا على الحبس غا باش نتشهروا وتولي قيمة مضافة في السيرة النضاليه ديالنا. راه خليت برا اللي كيتمنى يجي للحبس وما لقاش كيفاش. دابا راه غادي نولي غالي الا بغيت نبيع الماتش، على الاقل راه لعبت فيه شي دقائق، والحمد لله من ورا هاد الحبسة راه ضمنت المستقبل. خاص غير نبان واعر ملي نخرج وصافي. اقوى احساس يقدر يمارسو شي واحد تجاه الاخر هو الشفقة، وانا كنت كنتجنب نكون مثير للشفقه والعواطف الانسانية. احسن حاجة ديرها ليا هي ما تعقلش عليا وما تشفقش لحالي، وهذا الشيء اللي كنت كنبغي نوصل لاي واحد كيحاول يطيح في هذا الشيء. كنبين ليه بلي انا المسؤول الوحيد والاوحد على اي حاجة وقعت لي ولا غادا توقع لي في حياتي. ازيلال حبس الشاحت، فقير ومعدوم، وهذا الشيء راجع لان اغلبية الحباسه فيه من مدن اخرى، وحيت ازيلال جات مطرفه وطريقه خايبة، فراه اللي والديه لاباس عليهم كتلقاهم كيزوروه من 15 يوم ل 15 يوم. هذا الشيء في حاله كان عنده الحبس قليل، اما الا كان جايب شي طواله فراه دغيا كيتقهروا بالطريق وكيوليو يجيو غير مرة في الشهر ولا اكثر. هنا الحباسه المسامر كيسمروا على ال transfert ومنو كيصيدوا الميكينات، كتلقاه مدوز مونتيفو غير هكا. اغلبية اللي كيجيو transfert كيجيبوا معاهم السلعة كثيرة، وحتى اللي ما عندوش ولا ولد بالنيكس راه ملي كيكون جاي كيجمعوا ليه الحباسه السلعة باش يديباني، وهذا كنوع من التكافل الاجتماعي معروف بين الحباسه. انا دخلت الازيلال لابس مزيان وما كان كمي غير الوينستون، اذا انا مويكينه مثاليه، كنبان ولد الناس وماشي حباس. واخا ما جايب سلعه باينة معول على والديا يوصلوا عندي باقرب فرصة. الحباسه المسامر غير كيشوف فيك كيطلعك واش حبيب بيس ولا لا، واش ولد الخير ولا لا، واش فيك ما يدار ولا لا. اول حاجة كانت كتمثل الفرق بين مراكش وازيلال هي النظافة. كان ال chambré كيبري وريحته زينة، والطواليت بيضة كتشعل والله تقدر تسقي فيها الرفيسه كاع. مشيت شديت واحد القنيت وبديت كنتامل. كانت مازال فيا الدوخه د الكار وباقي مدهشر. واحد خينا قاد شي لعيبات وعيط ليا ناكل. جبت معاه الهضرة ولقيتو من ولاد دليم حدا البلاد عندنا، كيعرف الدواور عندنا وكنعرف المنطقة ديالو، واصلا مناسبين معاهم من جهة ولد عمي. كان حبيب بيس قديم ومدوز مع ولد عمي وكيعرفو مزيان، وبهاد الطريقة صيدني كان مويكينه. غنحبسو هاد ال partie هنا، وال part الماجيه ان شاء الله غنبداوها باول ليلة دوزتها هنا وكيف كانت. هالي خليت لكم الراحة. Peace.